في لي دو فيديو اللي دازو شفنا جوج ديال لي تيب ديال لي زيكسبرسيون اريثميتيك اللي لو ريزولتا ديالها هي واحد لا فالور نيميريك دو تيب اونتي ولا ريال. من بعد شفنا لي زيكسبرسيون دو كومباريزون اللي كيكونوا في الاطراف ديالها جوج ديال الاعداد ولا جوج ديال لي زيكسبرسيون اريثميتيك وكيكون بيناتهم واحد لوبيراتور دو كومباريزون. النتيجه ديالهم دائما كتكون فري او بيان فو. دابا غندوزو للتيب الثالث ديال لي زيكسبرسيون اللي كيتسموا لي زيكسبرسيون لوجيك. اون اكسبرسيون لوجيك هي واحد ليكسبرسيون اللي كيكونوا في الاطراف ديالها ولا في لي زوبيروند ديالها دي فاريابل دو تيب بوليان او بيان دي زيكسبرسيون دو كومباريزون وكيكون بيناتهم واحد لوبيراتور لوجيك. غادي نشوفوا من بعد الانواع ديال لي زوبيراتور لوجيك و لو ريزولتا كتكون في واحد الفاريابل اللي كيكون نورمالمون دو تيب لوجيك. كما قلت لكم لي دو زوبيروند ممكن يكونوا فيهم دي فاريابل دو تيب بوليان او بيان دي زيكسبرسيون دو كومباريزون. باش نعرفوا لي زوتر زوبيراتور لوجيك اون سيبوز كو عندنا جوج ديال لي فاريابل دو تيب بوليان اللي القيمه ديالهم هما فري او بيان فو. و لي زوبيراتور لوجيك اللي كاينين المعروفين هما اي او إنه. غنبداو بلوبيراتور الاول اللي هو لوبيراتور اي. لوبيراتور اي فاش كيكونوا في الاطراف ديالو جوج ديال لي فاريابل دو تيب بوليان ولا جوج ديال لي زيكسبرسيون دو كومباريزون باش تكون ليكسبرسيون ديالو فري يعني النتيجه النهائيه ديال هاد لوبيراسيون اللي فيها اي تكون فري خص يكونوا الاطراف بجوج صحاح. الا كان واحد الطرف او لا جوج ديال الاطراف خاطئين كتكون النتيجه خاطئه او لا لو ريزولتا ديالها فو. بالنسبه لاو هي واحد ليكسبرسيون اللي النتيجه ديالها كتكون فري الا كان واحد الطرف او لا واحد لوبيروند على الاقل صحيح. الا كان مثلا ا صحيح بي فو ولا ا فو اي بي فري او لا بلي دو فري كتكون النتيجه عندنا فري. الحاله الوحيده اللي كيكون فيها فو الا كانوا الاطراف بجوج خاطئين. لو نو هو العكس. لو نو مثلا ديال واحد الحاجه فري هي فو و لو نو ديال واحد الحاجه فو هي فري. باش نفهموا هاد لي زوبيراتور مزيان غادي نخدموا على هاد لي زيكزامبل هذا. اون سيبوز كو عندنا في لا ميموار دو فاريابل ا اي بي لا فالور دو ا هي 5 و لا فالور دو بي هي 6. غندوزو ديريكتومون ليكسبرسيون الثالثه ديال سي اللي فيها واحد ليكسبرسيون لوجيك اللي فيها لوبيراتور اي. كما قلنا باش يكون واحد ليكسبرسيون فيها لوبيراتور اي صحيحه خص يكونوا لي دو زوبيروند ولا الاطراف بجوج صحاح. غادي نشوفوا الطرف الاول بي سوبيريور ا لا فالور دو بي هي 6 لا فالور دو ا هي 5 الوغ الطرف صحيح لان 6 اكبر من 5. غندوزو الطرف الثاني 3 اكبر من بي لا فالور دو بي هي 6 واش 3 اكبر من 6 نو وبالتالي النتيجه غادي تكون هي فو ديال الطرف وبالتالي النتيجه النهائيه اللي غتكون عندنا سي تكون في السي هي فو. غندوزو ليكسبرسيون الثالثه ديال دي. هنا عندنا واحد لوبيراتور اللي هو او. كما قلت لكم باش يكون واحد ليكسبرسيون فيها او صحيحه خص يكون واحد من الاطراف على الاقل يكون صحيح. غنشوفوا الطرف الاول اللي هو ا ايكال 5 دونك لا فالور دو ا سي 5 الوغ 5 ايكال 5. ديجا من هنا ممكن ندير لا فالور ديال دي فو و بوتيتر الا بغينا نقدروا نشوفوا الطرف الثاني. دونك عندنا بي supérieur à 10 donc B هو 6 واش 6 اكبر من 10 نو ولكن عندنا الطرف الاول صحيح وبالتالي لا فالور ديال دي هي فري. غندوزو ل لو نون دو سي دونك لا فالور دو سي ديجا في لا ميموار هي فو لو نون ديال فو هو فري. غندوزو ليكسبرسيون الثالثه اف reçoit سي او اي دي. غنبداو باللي كاينين اونتر لي دو بارونتيز. لا فالور ديال او هي فري لا فالور ديال دي هي فري وبالتالي الطرف فري. لا فالور ديال سي فو ولكن عندنا او وبالتالي لا فالور النهائيه ديال اف هي فري. غندوزو للجي. غنبداو باللي كاينين اونتر لي دو بارونتيز. غادي نبداو بالطرف الثاني سي اي دي. لا فالور ديال سي هي فو ولا فالور ديال دي هي فري وبالتالي الطرف غادي يكون عندنا فيها فو. باش تكون الجي صحيحه خص يكون الطرف الاول صحيح. غنشوفوا دابا واش الطرف الاول صحيح. عندنا لو نون دو او دونك لا فالور ديالها هي فري لو نون ديالها هي فو et f donc la valeur de f déjà vrai ولكن عندنا الاول عندنا لو نون دو او سي فو بالتالي النتيجه النهائيه هي فو لان عندنا الطرف الاول ديال هاد ليكسبرسيون سي فو. باش نلخصوا هاد لي شوز اللي شفنا اون اكسبرسيون لوجيك كتختلف على لي زيكسبرسيون اريثميتيك اي لي زيكسبرسيون دو كومباريزون حيت كنستعملوا فيها لي زوبيراتور لوجيك اللي هما اي او نو. وكيكونوا الاطراف ديال واحد ليكسبرسيون لوجيك كيكونوا الاطراف ديالها سوا دي فاريابل دو تيب بوليان او بيان دي زيكسبرسيون دو كومباريزون اللي ديجا النتيجه النهائيه ديالهم غادي تكون فيها تكون على شكل واحد لو ريزولتا دو تيب بوليان. غندوزو لواحد ليكزارسيس اخر اللي الهدف ديالو دائما هو نزيدو نفهمو لي زيكسبرسيون لوجيك.
عندنا واحد الفاريابل ا اللي كياخذ اشاك فوا واحد ليكسبرسيون لوجيك. غادي نبدا بالاكسبرسيون الاولى اللي هي تينا ا لو نون دو 3 ايغال 5. واش 3 ايغال 5؟ هاد النتيجه ديال هاد ليكسبرسيون دو كومباريزون سي فو، ولكن عندنا لو نون ديال فو كيولي فري. عندنا النتيجه دونك ليكسبرسيون الثانيه فيها واحد لوبيراتور او جوج ديال الاطراف خصو يكون على الاقل فيهم واحد صحيح. الو غنبدا بالطرف الاول جوج كيخالف جوج، لا سي فو. 3 أكبر من 4 لا سي فو، بالتالي النتيجة النهائية سي فو حيت الأطراف بجوج هما فو. ندوزو للثالثة، الإكسبرسيون الثالثة عندنا نبداو بالطرف الأول، عندنا واحد لوبيراتور اللي هو إي. نبداو بالطرف الأول، عندنا 30 سور 3 اللي هي 10. واش 10 كتساوي 10؟ سي وي، دونك الطرف الأول فغي، ولكن الطرف الثاني 3 ماشي أكبر من 30، وبالتالي النتيجة النهائية هي فو. ندوزو للإكسبرسيون الرابعة، غادي نبداو بالطرف الأول اللي فيه إي. واش جوج أكبر من 4؟ نو سي فو، ولكن عندنا 8 أكبر من أو يساوي 8 سي فغي، ولكن ميمكنش تكون عندنا ليكسبرسيون فغي حيت كاين عندنا لوبيراتور إي، وبالتالي النتيجة هي فو. غادي نشوفو الطرف الثاني، 3 كتخالف 4 وي، وبالتالي النتيجة النهائية اللي غياخد أ سي فغي. علاش؟ حيت الطرف الثاني فغي والطرف الاول فو، وعلى الاقل واحد فيهم راه فغي، وبالتالي النتيجه النهائيه هي فغي. ندوزو ليكسبرسيون ما قبل الاخيره، عندنا فيها لوبيراتور اي. غنبداو بالطرف الاول، 40 اكبر من او يساوي 30 سي فغي. غنشوفو الطرف الثاني، 10 على بويسونس 2 هي 100 كتخالف 50، وبالتالي الطرف هذا فغي، وبالتالي النتيجه النهائيه هي فغي. غندوزو لاخر اكسبرسيون اللي فيها لو نون. غادي نبداو ب 82 مود 8. 82 مود 8 هو الباقي ديال القسمه الاقليديه ديال 82 على 8. غادي يكون في الخارج 10 والباقي هو جوج. ابخي جوج على جوج كتساوي واحد، وبالتالي ليكسبرسيون اللي كاينه لداخل ديال لي بارونتيز سي فغي. مي عندنا النون، لو نون ديال حاجه فغي هو فو. فوالا هنا غادي نكونوا سالينا لي 3 تيب دي زيكسبرسيون في هاد لي 3 فيديو، لي زيكسبرسيون arithmétiques, les expressions de comparaison et les expressions logiques.